السلام بنات، اليوم جيت نشارككم طريقتي ديال السردين في الفران. كناخذوا طاوه اللي كندهنوها بشوية ديال الزيت وكنرشوها بالدقيق. ناخذوا السردين اللي شرمناه وخليناه يترقد في الشرموله، من بعد كندوزوه في الدقيق كيف ما كتشوفوا في la vidéo. بهذه الطريقة كيجي لذيذ بزاف وصحية، وكيجي محمر مقرمش بحال طيبتوه في المقله في الزيت، هكا كيكون احسن. بعد ما كتكملوا الكمية كاملة اللي عندكم كنديروا عليها رشيشه ديال الزيت غير خويط هكا كيف ما هو موضح لكم في الفيديو، وكندخلوه الفران على عافية متوسطه، كنشعلوا عليه من الفوق ومن التحت وكنخليوه يطيب. هذا هو الشكل ديالو بعد ما كنجبدوه من الفران. شوفوا كيفاش كيخرج محمر croustillant وكيبقى طري ورطب، يعني ما كيكونش قاصح. ايوا ونقدموه لعائلتنا بالصحة والراحة.